انتوا جاي تناشدون وهذا وخر، انا اريد احكي. استاذ انا اريد اناشد. وين رايحين؟ اروح وراكم وتروح للمريخ اليوم. اسمعني استاذ، يعني احنا الطلاب بس دقيقة. يا ولد كملت امتحان تعالوا، بس يجون الولد. وقف وقف انت هنا. استاذ يعني احنا الطلاب معاناتنا معاناة، والله الامتحانات دمرتنا. زين، يعني احنا طول عمرنا ايد واحدة ما حد يفرقنا. احنا متفقين نغش سوا، تجيبون الاسئلة A و B ليش؟ ليش هاي الطائفية؟ الله اكبر عليكم، ما يصير هيك. يعني 50 طالب بدنا نمتحن بقاعه واحدة، الاستاذ يعوف الصف كله ويجي يوقف على راسي، ادري انا صوبه؟ صوبه الخطرة، والله مو صوبه انا توقف على راسي. يا اخي ما يصير هيك. ويجيك طالب لوقي يطلع من الامتحان يقول جاوبت الاسئلة كلها. ادري اشوفك بالدور الثاني ليش؟ ادري جالسين على الدور الثاني الخاطر الله، ما يصير هيك. من القى استاذ؟ من المدرسة، من اهلي، امي من اطلع الصبح على المدرسة تقول لي يمه لا تعوف شيء فارغ، يمه والله راح امتحن ما رايح ازرع، والله ما رايح ازرع والله العظيم. يقول ليش ما تقرا؟ اذا الاستاذ يطب للمحاضره يقول اللي ما راح يصير براسهم خير اعرفهم، وانت ما يصير براسك خير، وانت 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 استاذ تدرس تلعب الحبس على كيفك ويانا جاسم الاسود، ما يصير هيك. استاذ بقت شغله واحدة بس بقلبي، يقول لي بالانجليزي ليش بدك تنجح؟ طبعا اذا المدرسة مالتنا اسمها ست هاني، يا اخي اسمك مال دردشة لا تخربي بالتدريس. الله اكبر عليكم، الله اكبر عليكم.